أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. هو الفريقين من نرب ومن نجم. هو الفريقين من نرب ومن نجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هزيت في العالم تزم ولم تهم. هزيت في العالم تزم ولم تهم حتى غادت أمة الإسلام في النجوم. حتى غادت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.